السلام عليكم، الف صلاة والسلام على المصطفى. اليوم ان شاء الله حبيت نطلع عليكم طلة خفيفة. صراحة الفيديو هذا قديم، يعني كنت مصورته من قبل، ونتاسف على الغياب، يعني كانت عندي ظروف تاع مرض لا غالب. ونشكر جميع المشتركين والمشتركات اللي خلاو لي التعاليق تاعهم يسقسوا عليا ويسقسوا على اخباري، ويسقسوا يعني على الغياب الطويل هذا. يعني كما نقولوا كان عندي كما نقولوا ظروف تاع مرض لا غالب. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي يقدرني وان شاء الله نرتاح ونرجع لكم ان شاء الله يا ربي، نرجع لكم بوصفات خفيفة ظريفة كما عودتكم. ونرجع نتشكر تاني، نتشكركم بزاف بزاف على اهتميتوا بيا وقاعدين تسقسوا عليا وتسقسوا على اخباري، تحوسوا عليا يعني على الغياب تاعي، سبب الغياب تاعي. نقول لكم الحمد لله، انا الحمد لله صح جو يعني عقبت ظروف تاع مرض، ظروف شوية صعيبة مع رمضان، ال période تاع العيد وكل شيء. دركا الحمد لله راني في نعمه الحمد لله. حبيت نشارك معكم الفيديو هذا، كما قلت لكم صورته من قبل يعني قدام لا نمرض، يعني بصراحة ما قدرش اني ندير لكم live ونحكي لكم ولا نقول لكم ولا، حبيت نحط لكم يعني الفيديو هذا نقول لكم فيه بلي راني لاباس وراني الحمد لله. ونشكركم بزاف بزاف على التعاليق تاعكم، يعني والله صراحة غير شفتهم طلعوا لي ال moral، والحمد لله عندي ناس يتبعوا فيا، عندي ناس يسقسوا عليا، يسقسوا على حوالي، يسقسوا على الغياب تاعي، السبب الغياب تاعي. نقول لكم يعني السبب كان يعني بسبب ظروف، ويعني دركا الحمد لله راني في نعمه. ان شاء الله يا ربي نتمنى انكم نتوما تاني تكونوا بخير وصحة وسلامه يا رب العالمين، ونتمنى كامل ان شاء الله يا ربي المشتركين والمشتركات والناس كامل اللي تعرفني تكونوا بخير ان شاء الله يا رب العالمين. وان شاء الله يا ربي سمعنا سموع الخير على بعضنا. و كما قلت لكم يعني الفيديو هذا كان عندي من قبل، حبيت نشاركه معاكم فقط، يعني حتى يعني الرد يعني على الاسئلة تاعكم، ورد يعني على التسقسيه تاعكم اللي قاعدوا متسقسوا. وسمحوا لي بزاف بزاف ما قدرتش نرجع في ال période اللي عدات، والله كانت ظروف صعيبة بالبزاف. يعني صراحة ما كنتش مخمه في اليوتيوب، ما كنتش قاعدة ندخل، ما كنتش قاعدة نشوف يعني في les commentaires اللي خلوتو يعني والتعاليق تاعكم وكل شيء. اسمحوا لي بزاف بزاف والله، يعني عقب الظروف صعيبة، ودرك الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي ربي يدوم علينا النعمة ان شاء الله يا ربي، والحمد لله الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله يا ربي كنت خفيفة ظريفة معاكم، وان شاء الله يا ربي ربي يقدرني نرجع لكم ونرجع لكم بوصفات خفيفة ظريفة، يعني كما عودتكم، يعني كما عودنا بعضنا ولفنا بعضنا، كما على بالكم قناتي صغيرة وبكم تكبر. نتوما عائلتي الثانية الحمد لله، عندي عائلة ثانية يعني تسقسي عليا وتسقسي على كما نقولوا على اخباري وتحوسي على اخباري، يعني وصراحة يعني ما تصدقوش يعني شحال فرحانة على انكم يعني خليتوا لي les commentaires هادوك، يعني صراحة يعني حسيت روحي عندي دور يعني مهم بالنسبة لكم، يعني إنسانة مهمة كما احنا نقولوها. تسقسوا عليا وتسقسوا على أخباري وتسقسوا على سبب الغياب تاعي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ربي يدوم المحبة بيناتنا إن شاء الله يا ربي، وربي يطول عشرتنا إن شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم مشاهدة ممتعة للفيديو، ونقول لكم إن شاء الله نتلاقاو يعني عن قريب ان شاء الله يا ربي، ربي يقدرني ان شاء الله. راح ندير لكم live، الناس اللي طلبوا مني les lives ان شاء الله ونحكيو بيا يعني وبالتفصيل، ونقول لكم نشكركم بزاف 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 بزاف، ونقول لكم يعني عيدكم مبارك لو كان حتى retard، يعني كما نقولوا ما قدرتش يعني حتى نكتب يعني ولا ننزل يعني اي حاجة يعني في اليوتيوب، يعني لا غالب ما قدرتش والله العظيم، غير ظروف فقط. نقول لكم لو كان حتى retard، مبروك عيدكم كامل من كبيركم لصغيركم ان شاء الله يا ربي، عقبتوا العيد كامل يعني بالصحة والهنا. وما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله يا ربي نتلاقاو عن قريب ان شاء الله، ومع السلامة.